حبايب القلب، طبعا اليوم جبنا لكم حساب اسطوري ونادر يا اخوان. طبعا كم صندوق كلاسيك فيه؟ راح تقول لي كم يا سفاح؟ راح اقول لك الحساب فيه 400 صندوق كلاسيك. الله يشهد. عصوم، نقول بسم الله يا عصوم. لا لا رد علي، ما عليك، عندي الموضوع ولك ما راح يدمرك غيري ضلعي. تعال نشوف في امنية يا اخوان. اصلا بدون امنية احسن. يما لو يطلع له ال M4 الثلجي، M4 ثلجي يا اخوان، معقول؟ هدفنا ال M4 الثلجي، 400 صندوق. يلا كبسوا شيروا نرفع ال live يا اخوان، كبسوا شيروا نرفع ال live. يلا يا حبايب، شيرات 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 شيرات. الفتحة بحضن يامن. بسم الله. حمصي. يلا يا اخوان، هسه هسه بحطكم كل الباكيتات بحطكم يا اخوان. مش عامل متابعة يعمل متابعة على السريع، مش عامل متابعة يعمل متابعة. يلا بحط شو اسمه تاني، حمصي، بحط حمصي. بسم الله. والله يا اخوان اني خايف. لا لا والله يا حبايب. بسم الله، بسم الله يا الله. يلا هسه بفتح بحضك انتو حمزة. يلا جاكيت جاكيت، حلو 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 صاحب. ايوه ما عليك ما عليك، هسه بال silver بكتلك silver، عندي الموضوع. طيب هاي بحط قصي. يلا بس نخلص هدول. يلا بسم الله. خايف عرض اختي، خايف جواب. طاقية حلو حلوة. هاي بحط فطومي. كندرة كندرة، الله اكبر الله اكبر، كندرة. بسم الله. هاي بحضي. الله ياخذني وياخذ حدي. لا لا لا. يلا بسم الله، اخر فتحة بحط اترو. بسم الله نشف ريقي. دقيقة ابريقي شباب، ما يصير 400 صندوق يعني، ما بيطلع له ل M4 ثلجي خلص انا وياه راح نبطل اصحاب. طيب اول اشي بحط مين؟ يلا اعطوني اسماءكم. بحط مين؟ كل بدي افتح بحط كل اللي على ال live 10 فتحات مع بعض. يلا اللي مش عامل متابعة يعمل متابعة، اللي مو عامل متابعة يعمل متابعة. يا رب ال M4 الثلجي وعرض اختي لا كيف. يلا حط كل اللي على ال live شباب. يلا بحط يامن وقصي وحمزة وعمر وعصوم وفطوم ومين كمان؟ مين عندنا يا اخوان؟ حمصي. يلا هاي بحطكم. بسم الله الرحمن الرحيم يا رب. يلا شباب، اي واحد مش عامل متابعة يعمل متابعة على السريع. بسم الله. يا حرام طلع كمان اشي كمان اشي. يلا والله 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 في حكي، والله في حكي، والله هيو هيو في حكي. اول فتحة. بسم الله يا رب الحظ يا رب الحظ. يلا اول فتحة بسم الله، نقول بسم الله. عاصم تفائل تفائل ضلع تفائل تفائل ينان. تعالوا نحطهن هدول اللي طلعنا. شو هذا طلع، shotgun ولا M20؟ بس نحطهن هيك عشان نعرف ان تعرف ببجي انه متضامنين معها. شو هالحكي؟ شو هيدا؟ ايوه انبسط انبسط. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. حط جود حوان، إيه شهوان، مين حوان؟ يلا بسم الله يا اخوان، بحط كل واحد، بحط كل واحد يا اخوان، بحط كل واحد كبس وشير، تمام؟ بحط كل واحد كبس وشير، بسم الله. يا رب يا الله لمفور الثلجي، يا الله يا الله لمفور الثلجي، يا الله. والله طلع اشي، والله نظارة، نظارة شمسية والله. ثواني، نظارة، حق النظارة شباب، حق النظارة. الله شو هالحكي، شو هالحكي. بس يرفع ال live يا ضلعي، بس يرفع ال live شباب، ارفعوا ال live شباب. يلا بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم شباب. يلا مين هذا؟ يلا واخونا معهم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا ليه شو هالحكي؟ فريق رقم 1 برا البث. هاي بحد فريق رقم 2. بسم الله الرحمن الرحيم شباب، مالكم شو هالحكي؟ بسم الله. هاي بحد فريق رقم 2. يا اما لو يطلع لي فريق رقم 2 يطلع لي اشي. يا الله حدكم خرا، اطلعوا برا كلكم. ما نبغى نشوف احد شباب. بحط اي واحد بيعمل لي متابعة و share. أوب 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 أوب. بحط اي واحد بيعمل لي متابعة وشيرات. يلا يلا بسم الله الرحمن الرحيم. بحط جود، يلا بحط جود، روح. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله. يا رب الانفور الثلجي. يا الله والله الانفور الثلجي، الانفور الثلجي، الانفور الثلجي شباب. ارحب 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 ارحب، ولك ارحب. طرق ولا طرق حبيبي، طرق طرق طرق. 60 screen، خد ولك والله طرق. ارحب، مبروك يا ضلعي، ولك والله ما فشلك يا ضلعي. شو هالحكي؟ شو هالحكي ولك؟ شو هالحكي ضلعي؟ ولك شو هذا اللي شايفه صار؟ شو ولك طلع الانفور الثلجي ضلعي؟ ولك اللي شايفه صح انا ولا بحلم؟ والله الانفور الثلجي. ولك استاذ رب. ارحبوا ارحبوا، طارق ورب الكعبة طارق. ارحب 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 ثم ارحب. والله تبشر يا عصوم، والله تبشر بالانفور الثلجي. ولك يسعد ربك. هاي بحط جود يا اخوان، كانت يا اخوان جيبوا لي جود، جيبوا لي جود شباب. في واحد قال بده يعطينا يشحن 50,000 شدة إذا طلع. يا ابو 50,000 شدة، تعال عمي شوي، تعال يا من. يسعد دينك يا ابو لاوي، ولك تتجوزني يا زلمه. واخ مش بقول لك، شو رايك نكمل يا عاصم؟ خلص ولك خربانة خربانة، رد علي. شو بده يطلع كاين مرة اطلع. لا بدنا نعمل شو اسمه يا عاصم، اللهم صل على سيدنا محمد، مقطع يوتيوب. ما والله ما يصير حقي. شيل كمل خلص، احنا بدنا الانفور الثلجي شيل. والله طلع من اول كم فتحة، من اول 50 صندوق. دينك. يا اخوان، الفار الثلجي من اول 50 صندوق. نقدر نطوره تطويرتين قبل الكلمة. نشوف معك معوش بخاخات، ما هو بيحكي يا اخوان. يمكن 200 بخاخ، ما عرفت قديش. يا الفار ثلجي. لا معك معك، هي بتطور ليفلين، هنطوره. يلا يلا لعيونكم يا اخوان، هاي تطوير لعيونكم. والله طلع له فور ثلجي من اول 50 package. تتحدوا تتحدوا يا اخوان اني اطلع كمان مرة 3 material؟ تتحدوا؟ هاي انا لما مسكت على شواربي يا حبيبي كنت ما بكذب عليك عزيزي المشاهد، ورب الكعبة ما بكذب عليك. قلت لك ال M4 الثلجي يطلع طرق. يلا حبايب نرجع، اي واحد بيعمل لي متابعة هسه راح افتح بحضه. بدي يسعد ربك يا جود، اذا انت بنت ولا شب ولك يسعد ربك. قلت لك مش ضروري امنية ضلعي، قلت لك، قلت لك يا ضلعي. يلا بهاي كل بحد كل واحد يعمل متابعة لهذا الفيديو. بسم الله الرحمن الرحيم. عارف ايش في اشي. بحط كل واحد عمل share يا حبايب. بسم الله الرحمن الرحيم. بحط كل واحد عمل share، بحط كل واحد عمل share. يا الله يا اخوان، جماعة الشيرات واللايكات شكلكم بتحطوا بدون نفس، شكلكم بدون نفس بتحطوا. حط like و share ولا. يلا يلا عبد الرحمن ابن بحط انا جود. يلا عبد الرحمن وجود، اسماء اسماء. يلا يا اخوان، يلا بحط رقية، بحط يلا هذول قرأت. فتحت بحضك معهم. رمضان بحضك، بحضي والله، حضي والله، سعد ربك انت محترم. بحضي دقيقة عاصم، بحضي قال لي بحضي يا عاصم، خلص ال M4 مضموني يعني، بحضي اكيد يعني. قبل شوي فتحت لكم بحضي طلع ال M4 مضمون. شو هالحكي؟ رقية يا اخوان، انا بدي افتح بحض المتابعات، اي واحد بيعمل متابعة راح افتح بحضه سريع سريع. نقرأ من المتابعات ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. يلا عاصم، كنان، عبد الرحمن، احمد، عبد الرحيم، عبد الرؤوف، عصام، شهيد، رقية. في ناس مش رضا، في ناس مش حاطة اسماء يا اخوان. انا فهد، يلا بحدكم، بحد اللي قرأت اسمائهم على المتابعات. بسم الله. يا الله والله طلع ال M4 الثلجي، والله والله طلع ال M4. طب اسمعوا، بحد المتابعات خرا صراحة. راح افتح لكم حد فتحة skip، فتحة skip، ونقول بسم الله. 10 سولو لعيون دينك ضلي. بسم الله. هاي الاولى شباب، هاي بحض، هاي بعد بحض اخر واحد اسم مكتوب عبد الرحمن. يلا بحض فهد، بحض رقية، بحض اترو. طب ام اترو، طب امي طلع مسدس شكله ده طخني. بحض شهيد، شهيد عمر، عصام، عصام، حسن بحضك. يلا بنرجع ناخذ من المتابعات ونقول الو شباب. اول ما نخلص تفتيح باكجات بدي اعملكم room على 2000 شدة شباب من الحماس. محمد يلا يا اخوان من المتابعات، عاصم نقلنا من المتابعات يا اخوان، معي واحد ديسكورد بنقلنا من المتابعات. يلا عبود على المتابعات، حسن، ابو وطن، H، في واحد اسمه انجليزي مش عارف شو هذا، صيني، ياسين. يلا يا اخوان، AN 7، ابصر ايش، رونالدو. عمر يا اخوان، يلا بحضر اللي ذكرت اسمائهم. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا شنطة حلوة حلوة، يسعد ربكو، يسعد ربكو، شنطة ممتاز ممتاز. اي اشي يا اخوان بيطلع منكم ممتاز. شو بتفكر انت؟ ولك انتم متابعيني، ولك ال M4 تلجي عصب بايدك. والله عاصم ما هو مصدق يا اخوان، اسمع هو خش بحالة صدمة يا اخوان وحياة الله. يا ابو محمد يا اخوان ما لحقناش نفتح، طلع. عندي فكرة، استنى استنى، ما هو هيك ما بزبط. هيا العم وصل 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 وصل، العمي فيكتور وصل، العم فيكتور وصل حبايب، يعني بده تشجيع، بده تشجيع العم فيكتور حبايب. واي بحض العم فيكتور، ارحب. ال M4 التلجي، ال M4 التلجي، يسعد ربك يا فيكتور، ينصر دينك يا فيكتور يا ابن اللعيبة، يسعد ربك يا فيكتور. شباب بالله عليكم كل واحد معه ورد وهذا يظبطني يا اخوان، والله حط دينار، والله حط دينار شباب. يسعد ربك يا فيكتور، يسعد ربك يا فيكتور. ولك ايه، احب ربك حبيبي يا فيكتور، احب ربك. يسعد رب صباحك زي صباح خالتي مديحة يا محمد. اسمك في اللعبة على اسمي والله. كمل وربي الكعبة مكملين. يلا.